حبوبات قلبي، واخيرا راني في داري ونقولكم مرحبا بكم حبوباتي. رجعنا لداري وتوحشتكم حبوبات قلبي، توحشت الروتينات تاوعنا والوصفات تاوعنا. اخيرا راني في الدار، وان شاء الله تكونوا كاع في الشيرات كاع بخير، واللي تواصل معايا ودعم لي. ونقولكم مرحبا بكم حبوباتي اللي دخلوا معنا جدد، والقدام نقولكم مرحبا بكم داركم. وتوحشتكم الشيرات كاع كيما درتو. نقولكم مرحبا بكم في القناه تاعي وفي داركم، داركم. ونقولكم مرحبا بكم حبوباتي في الوصفه هذه جد سريعه وجد بسيطه. ندير معكم وصفه البيتزا. راكم عارفين واحد كيجي من الصفر ويكون تعبان. مازال ما كذبتش الروتين تاعي، وان شاء الله تعجبكم هذه الوصفه اقتصاديه وسريعه في نفس الوقت. حبوباتي عندي كاس تاع حليب غادي نخدمها غير في البيترا. راكم عارفين راني عايه ومازال ما كذبتش الروتين تاعي. عندي مغرف تاع سكر، عندي مغرف ونصف مغرف عفوا نصف مغرف ومغرف تاع خميرة الخبز، ونزيد لها نصف مغرف تاع خميرة الحلويات ونصف كاس تاع زيت. ونضيف المكونات في كاع ونخلطهم، ومن بعد نضيفو الفرينه تاعنا تدريجيا ونخلطو حتى تصبح لنا قوام عجينه، ونخلوها تريح. ومن بعد نضيفو لها الاخير نضيفو لها الملح، ونزيدو الماء تاعنا يكون دافي، ونخلطو تدريجيا حتى نتحصل على عجينه كما راكم تشوفوا. شريت نخلوها تخمر لنا تاعي، ونديروا لها الماء تدريجيا حتى تصبح عندنا عجينه متماسكه. ونضيفوا لها الماء لازم يكون دافي. الشيرات ان شاء الله هذه بارطاجي معكم الفيديو تاع العرس وش حضرت وش لبست وش ان شاء الله في فيديو اخر. ان شاء الله صبروا ليا قد ما نريح شويه، وان شاء الله هذه بارطاجي معكم. دروك خليتها تخمر، غادي نخلو العجينه تاعنا تخمر لنا. نروحوا المكون الثاني من الحشوه. عندي بصله، حبه بصله كنت قطعتها قطع وقليتها تقلى، وعندي حبه طماطيس وفلفل حلو، واللي يحب الحار يضيف الحار. هما نخلوهم يتقلوا مليح، ونضيف لهم نصف مغرف تاع طماطيس مصبره، والتوابل كالعاده الفلفل فلفل حار ولا والملح، ونخلطوهم مليح ونخلوهم يتقلوا مليح. ونروحوا للعجينه تاعنا نحلوها كما راكم تشوفوا. لازم السمك تاعها يكون شويه رقيق، ما يكونش غليظ. غادي تزيد تدخلوها في الفرن، غادي تزيد السمك تاعها غادي تطلع. وان شاء الله حبوباتي تعجبكم الوصفه وتكون سريعه واقتصاديه في نفس الوقت. حبوباتي تجربوها وتديروها. نضيفوا لها الزيت من فوق العجينه تاعنا كما راكم تشوفوا. ونقول لكم الشيرات اللي دخلوا معنا نقولوا مرحبا بكم حباتي، واللي دعموني نقول لكم مرحبا بكم كاع الشيرات. نسلم كاع عليكم، ونقول لكم مرحبا بكم في القناه تاعي يوميات مطبخ نجسنين. ان شاء الله تعجبكم ودعمكم حباتي في القناه تاعي. نضيفوا هنا الحشو تاعنا اللي كنا طيبناه، لازم يكون بارد. انا كنت طيبته وخليته يبرد لي كما راكم تشوفوا. انا راني درت زوج
بالعجينه اللي كنت درتها كنت درت زوج سنيوات باش تقدنا حنا رانا عائله. درت زوج سنيوات قلت لكم، ومن الفوق كل واحد والاختيار تاعه. انا كنت ربيت فرماج غادي نديرها من الفوق كما راكم تشوفوا، ونضيفوا الزيتون تاعنا. كي طيب لنا غادي نقطعوها قطع صغيره مثل المحلات اللي راهم يبيعوا فيها. ان شاء الله حبوباتي تعجبكم الوصفه، وما تنسوناش باش الجيم وتعليق حبوباتي، ونقول لكم مرحبا بكم، وان شاء الله الفيديو يكون ظريف خفيف عليكم. وانا كملنا وندخلوها الفرن، خلوها طيب 180 درجه من الفوق ومن تحت. ها هي البيتزا تاعنا وجدت. دروك غادي ندير لها تزيين اختياري. عندي فلفل قطعته وغادي نديره في الوسط. ان شاء الله حبيباتي تعجبكم البيتزا تاعنا، خفيفه ظريفه وجات روعه روعه روعه. ما نقولكمش حبيباتي، ان شاء الله تجربوها وتعجبكم. الخفه جات رائعه رائعه رائعه. ونقطعوها كيما هاك كيما راكم تشوفوا. الشكل تاعها جا رائع وخفيفه، ما جات غليظه، ما جات غايه، وما حرقتليش في الحواشي. شوفوا جات خرجت رائعه. ان شاء الله حبيباتي تعجبكم الوصفه وتكون. مع السلامه حبيباتي في فيديو اخر.